اصدقاء والصديقات، واحد السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو هذا ان شاء الله يوصلكم وانتم بصحه جيده. فصراحه قررت ندير هذا الفيديو هذا للناس اللي عانوا من الاكتئاب، وكاينين الناس اللي فايت جاهم او فيهم دابا مي ما تيكونوش عارفين. مي من بعد غنقول لكم الاعراض، وغنكتشفوا واش تتعانيوا منه او سبق لكم عانيتوا منه. اولا نبداو بتعريف الاكتئاب، واللي تنشوفو انا من وجهة النظر ديالي ان الاكتئاب هو تبدد ديال الوهم ما تيبقاش عندك في الدماغ ديالك، يعني انك تتعيش الواقع بلا زواق. فداك الاحلام الورديه اللي تتكون عندك واللي تيصورها العقل ديالك وتيطالبك بها، بحال مثلا لا درت الدار غادي نكون فرحان، او لا خدمت هاد الخدمه هادي غادي نكون هو هداك في حياتي، لا سافرت لهاد البلاصه هادي غادي نلقى راحتي، او لا عندي الفلوس غنكون فرحان، وزيد وزيد على داك الاوهام اللي تيعطيك العقل ديالك. فشحال من واحد تيوصل لشي حوايج كان تيقول لا درتهم غنعيش فرحان، ومنين تيوصل لهم فعلا تيفرح، ماشي ما تيفرحش مي جزئيا في واحد الوقت معين فقط، ومن بعد تيرجع للحاله العاديه. اذا بالنسبه لي هذا هو التعريف ديالي على الاكتئاب، هو انك تتشوف الواقع 100% بلا زواق بلا والو. ندوزو لقصتي معاه، واللي هي منين كنت صغير كانوا بعض الافكار الوجوديه تيجيوني مره منين جينا حنا وفين غاديين، ومن بعد ما نموتو شنو يوقع لنا، كيفاش يدي تتحرك هكا، وعلاش تنعسو الى اخره من الاسئله الوجوديه المعروفه، وتقريبا مستحيل تلقى لها الجواب. واخا تنصلي فهاد الاسئله هادو العقل تيطرحهم، وتنظن الاغلبيه فيتجاوب بحال هاد الاسئله هادو، زياده على هاد الافكار اللي كانوا تيلاحقوني باستمرار ديما كنت نفكر فيهم. فكنت تنعاني من وسواس قهري، واللي تنقولوا ليه حنا فلان فيه قاعده، فلان فيه شي لعيبه، تنشوفوا شي حد تيديرها مثلا شي لعبه ديما تيديرها وتنقولوا ليه فيه ديك القاعده. فكاين مثلا اللي تيرمش بزاف بعينيه بحال هكا، وكاين اللي تيحرك فمو بشي طريقه ماشي هذيك، وكاين اللي تيحرك وجهه الى اخره. انا كان فيا الوسواس ديال الحساب، يقد هادشي يضحككم مي راه الواقع. بحال لا بغيت نسد الباب مثلا ديال الدار تنبرك على البواني ديال الدار شي 9 ديال المرات، لا غسلت يدي تنغسلها 9 ديال المرات بلا ما نعرف علاش بالضبط 9 ديال المرات، المهم خصني ندير 9 وصافي. المهم واحد الايام بديت تنتعاطى مخدر الشيره اللي هو الحشيش، وراكم عارفين تتبوق وتتسحى عادي ما كاينش المشكل. واحد النهار دخنت تاني، مي كانت هاد الخطره هادي مجهده ومخلطه بشي حاجه واقيله، فحسيت براسي ماشي هو هذاك من الداخل، وبديت تنحس براسي انني انا ماشي هو انا، اللي من بعد عرفتها باللي شخصات على انها اختلال الانيه. فداك النهار اللي دخنت فيه في الليله ديالو جاتني واحد الكريز دو بانيك، وانا كان تيصحاب ليا راني تنموت، حيت هاد الكريز دو بانيك ما عمرها ما جاتني وصراحه تتحس براسك بانك بحال اللي غادي تموت فعلا، حيت القلب تيضرب بواحد الدقات سريعه وتتحس بالجسد ديالك تيترعد كله. دازت داك الليله خديت واحد الدواء خفيف من لا فارماسي ونعست. منين فقت بقيت تنحس براسي باللي انا ماشي تلاه شي حاجه ماشي هاد. المهم قررت انني نقطع داكشي كامل اللي كنت تنكمي، والمشكل هو ان دوك لي كريز دو بانيك ما خلاونيش من بعد ما قطعت داكشي، يعني ولاو تيجيوني ماشي بانتظام ولكن تيجيوني من 4 ايام ولا. فزيد عليها ان الدقات ديال القلب ولاو تيضربوا حتى هما بصوره ماشي طبيعيه، والخلعه تجي من والو، تكوني جالس تحس براسك مخلوع. انا صراحه كنت واعي باللي النواقل العصبيه عندي في الدماغ تضرروا وهما السبب في هادشي هذا كامل، وانه خاصني ضروري نشوف شي طبيب نفسي
مي كنت قلت نصبر وهذا الشيء غادي يدوز، حيت نتوما تعرفوا الطبيب النفسي السمعه ديالو في المغرب شحال هادي، وهذا الشيء هذا اللي تنعاود لكم عليه دازت عليه شي 8 سنين ولا 9 سنين. مي للاسف هو انه الوضع ديالي بدا تيتفاقم، والنعاس ما بقاش يجيني، والتركيز زيرو مشى، وتنسى ديما، مستريسي غير بوحدي غتلقاني. والدراري صحابي تنمشي معاهم للقهوه هما ناشطين، وانا تنحس بعدم الراحه وخاصني غير وقتاش نرجع للدار وشحال من مره خليتهم كاع في القهوه جالسين ورجعت للدار. شويه ولاو شي كوابيس بزاف تيجيوني في الليل، واخا تنعس مثلا غير ساعه في الليل تيجيوني فيها كوابيس، وهذا الشيء هذا كله خلى الارهاق النفسي والملامح ديالي يبان. قررت نشارك الدراري صحابي الموضوع ديال انني راه تنحس براسي ماشي هو هذاك، باش نفرغ عليهم شويه. فكاين اللي تيسمع ليا وتيشد ليا الخاطر شويه، وكاين اللي تتعاود ليه تيضحك عليك ويقول لك راك حماقيتي، ويقد كاع يقولها لشي دراري واحد اخرين اللي تيكونوا بعادين عليك وتيعرفوك، ويبقاو يشوفوا فيك داك الشوفه ديال انك راك واقع لك شي حاجه مختل عقلي ولا شي حاجه طرات لك. المهم هاد المعاناه واللي تنعتبرها حاجه زوينه في حياتي، حيت صراحه بدلاتني من بعد وبدلات ليا البيرسوناليتي ديالي كامله. المهم بقيت شهرين هكا تندور ما بين الافكار السلبيه ووسواس واكتئاب. فواحد المره قررت نشوف الطبيب ونوضع حد لهذا الشيء هذا، حيت لا بقيت هكا صراحه فخطر على الصحه العقليه ديالي، حيت العقل غادي يستسلم لداك الافكار السلبيه اللي تيجيو كل نهار، زائد الوساوس والاكتئاب اللي تيخليك انك ما تتحركش من بلاصتك. فقررت انني نمشي عند واحد الطبيبه. مع دخلت عند الطبيبه جلست معاها، عاودت ليها كل شيء من الاول حتى الاخر، سمعت لي الله يجازيها بخير، قلت لي هادشي هذا راه عادي بسبب المخدر اللي خديتيه، بزاف الحالات جاو عندها بحال هكا. مي الهضره اللي سمعتها من عندها صراحه واللي عجبتني بزاف هي منين سولتني شحال ديال الوقت وانايا في هاد الحاله هادي. فقلت لها تقريبا تكون واحد شهرين بحال هكا، وهي تجاوبني بواحد الجواب قالت لي اخبارك انا بلي الا دازت عندي غير ليله وحده ماشي هي هذيك فتيطلع لي الدم وتنحس براسي بانني ضيعت النهار ديالي، وانت دوزتي 60 يوم بحال هكا وصبرتي ليها راه باز لك. من هضرتها كامله المهم انا شديت هاد الجمله هادي وعرفتها عندها الحق. من بعد عطاتني واحد الدواء تينقص من الوسواس وتيخليك ترتاح في الليل وتحط راسك على المخده يديك النعاس. بعدت من كل شيء، واخا تيجيوني الوساوس وحوايج غراب في النفسيه ديالي تنحس بها ماشي هي هذيك، تيخليوك انك تبقى مخلوع، ولكن ما تنعطيش قيمه لهذا الاحساس هذا، تنخليه انه يدوز مرور الكرام. مي كان يقيني في الله كبير، وكنت عارف بلي ان هذا الشيء هذا درتو بيدي، فما عندي ما ندير الا انني نصبر ونطلب الله نبدل ساعه بخرى كما تيقولوا، نبدل السيستم ديالي كامل باش نرجع للحياه ديالي الطبيعيه. والحمد لله دازت شهرين وليت بحال اللي تنكذب. مي الخطا اللي درت هو انني ما كملتش الدواء، وهذا الشيء هذا خلى واحد الانتكاسه انها تجيني من بعد. مي لقاتني داك الانتكاسه ولفتش، ولقاتني بانني تنعرف للداخل ديالي بلي هذا الشيء هذا راه يدوزي واحد المده وغادي يمشي. فمنين تنطيح ثاني تنعرف بلي هذه وقيته خصني ضروري نجلس فيها مع راسي ونراجع الحسابات ديالي ونصلح فيها واحد الاخطاء، ونعرف الطريق اللي غادي ناخذ اللي تكون زوينه، ونبعد على الطريق اللي كنت غادي فيها ماشي هذيك. فهذه كانت تجربتي مع الاكتئاب اللي جاني انايا بسبب التعاطي ديال المخدرات. كاين بزاف ديال الناس اللي تيجيهم اكتئاب موسمي تيكون عنده علاقه مع الفصول، كاين اللي تيجي حيت تعرض لشي صدمه في حياته، وكاين اللي جا مثلا مسكين مرض مزمن وتيبقى يفكر فيه ليل ونهار ليل ونهار، وتيجمعوا ليه الافكار تيجمعوا ليه المصائب فتيجي اكتئاب. فصدقوني صراحه الا قلت لكم الاكتئاب تجربه زوينه في حياتي،
حيث تتفيقني وتتنباني بانه راه شي حوايج في حياتي خايبه وخاصني انني ضروري نصلحها. وليت صراحه واعي بحياتي اكثر من قبل، عكس قبل اللي كنت تنعيش الحياه بلا وعي بلا والو. فبزاف تنعرفهم كما تنخليهم تيبقاو ما تيتبدل فيهم والو، لا سواء في الحياه ديالو الشخصيه او الحياه ديالو المهنيه. فالاكتئاب تيخليك انك تجلس مع راسك وانك ترجع لراسك وتراجع بزاف الامور اللي درتيها في حياتك واللي غادي ديرها ان شاء الله في المستقبل. فكانت الفيديو هذا للناس اللي تيهمهم هذا المرض هذا وعاشوا وقيته صعيبه، ثق فيها باللي غير وقيته وغادي تدوز. عيش داك الالم وحس به، عيش وانت كاع بكي مع راسك، عاود للناس اللي حداك ووالديك سيرتو، باش منين يجي الفرح تتفرح به وتيكون عنده واحد الحلاوه بوحده صراحه. رتب الاوراق ديالك منين تكون طايح في هاد لاميرد هاديك، واحمد الله وديما قلب على صاحبك ولا والديك اللي غادي يحسوا بك 100%. والوالدين اللي بغيت نوجه لهم واحد التحيه كبيره، فهما تفهموا الوضع، وخصوصا الوالده اللي مسكينه سهرات ليالي معايا، تنوجه لها تحيه من هنا. وما نساوش الطبيب، فكل ما مشيتي بكري وما بغيتيش المعاناه انك تطول معاك في واحد المده كبيره، فإلا مشيتي بكري وزرتي الطبيب وعاودتي ليه على كلشي اللي وقع لك، تقد انك تغلب عليه في واحد الفتره وجيزه وترجع للحياه ديالك الطبيعيه. كان هذا فيديو تنتمنى انه يكون فادكم في حياتكم وفاد الناس اللي خصوصا مرضين بهذا المرض هذا. تنشكركم بزاف ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله وليا في راسكم وبالشفاء للجميع ان شاء الله.